السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. ناس لو معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على لاعب جديد وين يعرض خدماته على المنتخب الوطني الجزائري، وين قال لهم انا جاهز. يلعب، هو يلعب في الترك، يلعب مع بنزيه. بالك راكم شاهدتوه وهدرنا عليه، بالك في واحد الحاجة تاع قريب شهر هدرنا عليه. يعني لاعب كبير، هذاك لاعب كبير، milieu terrain défensif كبير، يلعب jeu يقدم، والله لا لاعب لا في المستوى، لاعب في المستوى. بصح ناس ما كانوش يحوسوا، ناس ما كانوش، سبحان الله. جانا محسن خونا، وين يعني نشكروا هذا محسن نشكروه. تصيب هذاك اللي يغسل الدراريج تاع الكلاب يهدر على محسن، يا ولدي ما الكلب للدار ويزيد، ما الكلب للدار ويزيد يهدر على محسن. كي تجيب واحد يهدر على محسن يعاير في محسن، عرف بلي ما كان والو. سي محمد، انت كي توصل محسن تعايره، ما تما انت ما تعرفش بولا، ما عندكش قيمة تاع بولا ولا تهدر على البولا. انت يا اسطى حاكمه في اليوتيوب راك تهدر تنبح كي الكلب وصعيب. هذا مكان تتعاير في محسن. محسن على بالك جاب لك، محسن هو اللي اكتشف بن ناصر اللي انت راك تنبح عليه. محسن هدر على محرز وقيله 2011، وقيله 2011 هدر على محرز. محسن شحال من لعاب هدر عليه، شحال من لعاب اكتشفه. الفئات الشبانيه تاع 19 تاع 20، كلش راهم يجيبوهم. سي محمد، انت تهدر على محسن تاعك مهبول ولا مالك؟ انسان عاقل، انسان خدام، ما عنده لا ناقة ولا جمل. يا ولد البقرة تعاير في محسن. محسن لا، هذاك اللي انت تامن به، المؤمن مؤمن مؤمن يدي من عند محسن، مؤمن يخون المحسن. شاك حاسب نتايا مؤمن تاعك يخون المحسن اللي يحلف فيه بالماضي، قالوا ما تزيدش تجبد اسمي، خاف ما راحش الندوة الصحفية. لا ما راحش الندوة الصحفية، خاف هاو روح الندوة الصحفية. موراها خرج قال لهم احنا صداقه بيناتنا. خاطش انت حقرت بوراس، غادي بوراس ما يعطيك دروك صايك، بوراس ما يعطيكش المعلومة. انت حقرت اسم بوراس، روحت بالماضي يا متصور معاه، سلمت عليه، ديرها في ال CV، ديرها في ال CV، كون درتها في ال CV تاعك هاك السلام، كون درتها في ال CV باللي راه سلم عليا بالماضي. ايه عقلية هذه ماشي عقلية هذه، وهذه لازم يكون راجل يكون واقف. اسي محمد، ندير نحط رايي انايا، ما نديرش انا الناس، ندير واش نشوف انايا. كيما الناس تهضر على دار l'arbitre باللي حقرنا في الكاميرون، في بوركينا فاسو، في مراكش. حنايا aller-retour مع بوركينا فاسو ما ربحناش. هنا فينك l'arbitre عاون بوركينا فاسو، هنا فينك عاونهم. حنا ال niveau تاعنا طاح، الله غالب، ال niveau تاعنا ما ولاش كاين، ال niveau تاعنا هود. زيد ال tactique de jeu عشوائي، يعني اختيار لاعبين عشوائيا، التغييرات عشوائية. انتم على ما تهضروهاش، علىكم تقولوا مؤامرة مؤامرة، وهضروا على ال tactique de jeu، هضروا من الجانب الفني. ولا خايفين؟ ما فهمتش انا على خايفين. فيتو هو يسقم روحو، جمال بالماضي يحل الكتاب ويقرا شوية، 3 سنين هو يقارع غير يضرب طليان. وين عاودوا نولوا وين حسم متوسط ميدان المهدي بوجمعه قراره حول تمثيل المنتخب الوطني الجزائري للعب لصالح بدل اللعب لصالح المنتخب الفرنسي. وقال المهدي بوجمعه في تصريحات لقناة الهداف: أنا أنتظر جواز سفر الجزائري، واختيار اللعب للجزائر كان واضح دائما. وتبع الحديث قائلا: سيكون فخر بالنسبة لي اللعب تحت قيادة، يعني تحت قيادة كيسموها العالم الجزائري. والجدير بالذكر أن المهدي بوجمعة ينشط كمتوسط ميدان دفاعي في نادي هاتي سبورت التركي، وين يبلغ من العمر 23 سنة. ها مالا ها اللعابة، أنا كي تجيب لي لعابة كيما هذه نسكت، والله لا سكت، والله ما نهدر، نقول راها مليحة، راهي تخدم، راه يخدم، راهي مليحة. كيف نعاود نولي انا troisième division؟ كيف كنا نقولوا حنايا لازم اللعابة لازم niveau، خاطر حنا رانا niveau، نعاود نولي troisième division. لعاب جبناه في 2010 هاكا، وتي كون جبنا حليش، كون جبنا نذير بالحاج، ها والله مصباح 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 كون جبناه. كي هاو كي دايره. كون جبنا بالكلام فايق صغير، بالكلام عنده 36 عام، كون جبناه فانيك ما ذهبناش، والله ما ذهبنا كاع. لا، ما انا ماذا بيا نشوف، انا كي نشوف اللعابه ملاح، انا لا ننتقد مدرب ونقول له راك مش راك تخدم ليش، نسكت نقول رانا ملاح. حنا وين ولينا؟ انا وين انا من Coupe d'Afrique ça y est ما ولاش تعجبني خدمة تاعه تاع ميستا ولا لا. لازم اللاعب يجي، لازم يجي يبدل الجنسية تاعو ويجي، او لازم يروح يبدل الجنسية تاعو. هذاك اللي يلعب في انجلترا يروح يبدل الجنسية تاعو، لازم يروح يبدل الجنسية تاعو. سيما ما يبدل الجنسية تاعو، انت روح هدر معاه، عطي المشروع تاعك وتفاهمو قيمو منه، خاطر انت راك قاعد manager تاع انت تجيب اللعابه وانت ما تعرف. طب انت entraîneur، انت مدرب، انت مدرب، انت ما قريت على ال manager، قريت على التدريب. انت وليت تشوف روحك رئيس اتحادية، هي صح قلبتها رئيس اتحادية، عطاوك بطاقة بيضاء، عيطوا لشاف الدين عمارة قالوا له انت وفر له الاموال والطائرة، وصل له اللعابه، اعطيه الاموال وصايك. وين دخلت بزنيز في الكاميرون اللي راحوا داروا شريك مع داروا مع الشركة هذيك تاع الطويوطات هذيك اللي وراوهم في الواطا صغار اللي فورقوا هذوك، هذوك بزنيز. ونستعرف بالشاف الدين عمارة ما بغاش يعطيكم دراهم، قال لكم انا un euro un dinar كيما قال لهم $1 لازم نحاسبكم عليه. وين راحوا؟ كيما تروح انت كاين car، كاين car انت كي تروح دير كي كاين امور تلعبوا، كاين امور كل الناس تهدر الهول تاع الشاسره ولا الناس ماشي خايبة. الجزائر ما تكاليفاش، ام خايفين ما يتكاليفاوش وينفضحوا، هذه اللي مخايبين منها. كون جات غير الجزائر والله ما على بالهم كاع، والله ما على بالهم، خاطر بنادم جاي جا من بعد بين الرخرة تاعه باش ما لازم من وخر لازم تولوا تبكوا مورايا. الناس هي خايفة على اسمها برك، خايفين ينفضحوا، خاطر كاع الناس دخلت يدها في الشكاره، الناس كاع دخلت يدها في الشكاره. جيب اللعابه، ما تجيبوا اللعابه نسكت انا. نهار اللي تجيبوا اللعابه كي نشوفكم جبتوا اللعابه نسكت انا، كي ما غاديش نسكت انا، اسمحوا لي برك. يجي انا واحد باش يقصر عليا حاجة نبغيها انت تخرب فيها، انا حاجة اللي نبغيها l'équipe nationale نبغيها. انا كي شفتكم نهار اللي في الRMC وجدتك قلت لهم باللي حنا مجموعة كعائله، عرفت باللي راكم بلع الباب اودي. ومن بعد عرفت باللي المعلومة اللي طاحت عندي باللي يعني راك تمشي كيما يقول لك كاين الخاين وكاين العساس تاعو، يعني المشروع تاع 2017 تاع اللي بيجي وحده يجي من فماك روح تربح. قلت لك اودي ولو كانك تخرج الذهب من يديك ما على بالي بيك، هذه باش ندخلك مليح في راسك، خاطر عندي المنتخب خير منك نتايا، انت تروح المنتخب ما يروحش يقعد. هذه هي تاع شافاتو غاجي، لو كان بغات تدوم كنت انت كاع ما تلحقش عليها. حنا المهم لاعب كيما هذا نتمناو ان شاء الله بربي يكون في المنتخب الوطني، هو راه اختار، هو صايق راه اختار، راه قال لكم، راه قال لك زورو، راه قال لك باللي رانا الجزائر، هاي عنده 23 عام، الله يجعل ما يلحقش حتى 26 عام كيما زداد. خاص انت اللي كانت مرا اخراتك غير دوك النتائج الديكتاتوريه، النتائج الايجابية برك كانت منافخاتك كيما راهم دروك يهضروا على 2019 والتاليه تاع الكاميرون ما تهضروش عليها، جيب لي تاع 2019 بغيتو تردونا نتوما. انا على بالي نقول لكم 82 ولا 76 الالعاب الاولمبية الميداليه اللي ديناها، ها هي 82. هي انا نقولوا باللي نشوفوا القدام وانا نعاوزو نتوما باغيين تردونا الرول، لا ما تجيش هذه. انا المهم هذا اللاعب راه معنا، يعني يلعب مع بن زيه، هذا يلعب مع بن زيه، هذا يلعب مع بن زيه، شيخ كبير، شيخ كبير، milieu défensif كبير كبير، ما يبان زروقي وما يبان تا واحد. انا نقول و même جمال بالماضي جاب زروقي لاعب متوسط، لاعب متوسط. مع شاهدت انا partie برك نشهد عليه على ذا زروقي بوركينا فاسو في مراكش، كومشي هو كانوا يضربونا بربعه مزية، ومن بعد محصلين في l'arbitre. هذا ما كان مليا زروقي تراجع، ما شفناش زروقي، وهذا اللاعب خير منه. هذه ما بالماضي جاب زروقي برك 3 سنين جاب joueur، وكو قاعد قديوره ما زروقي ما يلعبش كاع، كو قاعد قديوره زروقي كاع ما يلعبش. تشوفه كيما إيلال جابه ويعاود يقيسه، هذا مكان يا جابه projet.